Hola hola, bonjour les biologistes, j'espère que vous allez bien. Alors je suis de retour sur YouTube et cette fois-ci, à l'hsab vos messages, قاع قلتوا لي ديري لنا le module تاع biochimie microbienne. C'est un module تاع L3 microbiologie. Donc راح ندير لكم على خاطركم ونديروا هذا الموديول ان شاء الله اللي فيه 8 cours. N'oubliez pas de me suivre sur Instagram parce que نحط des résumés, نحط des explications ما تلقاوهمش في YouTube et ainsi نجاوب على كاع vos questions. Alors, commençons par le premier cours اللي هو le métabolisme microbien. الحاجة الأولى واش معناتها le métabolisme en général؟ هو عملية كبيرة فيها داخل زوج عمليات، يعني هو مقسوم لزوج، سوا كاتابوليزم سوا انابوليزم. كاتابوليزم معناتها عملية الهدم، وانابوليزم معناتها عملية البناء. دونك لو ميتابوليزم شنو هو؟ يعني هو عمليات الهدم وعملية البناء اللي يصراو داخل الجسم تاعنا، ولو كان ما يصراوش راح نموتو. باسكو علاش؟ باسكو حنايا دي فوا نستهلكو مواد تكون كومبلكس، معناتها تكون لازم لها ديغراداسيون، معناتها لازم لها كاتابوليزم باش تولي سامبل ويستعملها الجسم تاعنا. وكان ما يصراش هكا ما راحش نقدروا نجيبوا لينيرجي، ما راحش نقدروا نعيشوا. ونفس الشيء دي فوا الجسم تاعنا يسحق يدير لانابوليزم، معناتها يسحق يدير البناء، يخدم عفايس اللي يسمحوا لنا باش نعيشوا. دونك هذه هي. علاش ميكروبيان؟ باسكو حنايا دي ميكروبيولوجيست، دونك اوتوماتيكمون حنقراو الميتابوليزم اللي صرا عند لي ميكرو اورغانيزم برك. يعني حنقراو عمليه لو كاتابوليزم وعمليه لانابوليزم عند لي ميكرو اورغانيزم. فوالا. دونك لو كاتابوليزم قلت لكم بلي هو الهدم، اون موليكول كومبلكس تولي لي اون موليكول سامبل مع طرح انرجي. باغ كونطخ هنايا لانابوليزم سي عمليه البناء، دونك تكونسومي لينيرجي وتعطيني من موليكول سامبل اون موليكول كومبلكس. فوالا. وهادوما امثله على لي موليكول سامبل. عندك لي زاسيد اميني، le glucose, le galactose, ou des molécules complexes, les protéines, le lactose, etc. En tout cas, c'est des exemples que le prof. Mais d'ailleurs, le glucose et le galactose, les acides aminés, mais des molécules vraiment simples. Ils peuvent se dégrader أكتر، معناتها يقدر يصير لهم un catabolisme. Donc, بعد تشوفوا في les cours الآخرين surtout على le glucose. La plupart تاع les cours يهضروا غير عليه. Pourquoi les molécules sont métabolisées? باينه باسكو لا بكتيري كاين دي موليكول يجوها بزاف تقال ما تقدرش تكونسوميهم، لازم تفككهم باش تقدر تيتيليزيهم بشكلهم السامبل. علاش نقراو الميتابوليزم؟ اول حاجه باسكو الميتابوليزم عاون العلماء باش يديروا لا سيستيماتيك تاع لي بكتيري. وحاجه دوزيام باسكو عرفوا بيفضلوا وين نقدروا نلقاو زعما شاك بكتيري، يعني ليكولوجي تاع شاك بكتيري. حاجه troisième ان انتيري اندستريال. كومون باغ اكزومبل عندكم لي زاكتينوميسات، هادوما معروفين باللي يديروا لانابوليزم ولا تركيب لي زونتيبيوتيك. الوغ هما كي قراو مليح على لو ميتابوليزم تاعهم وكيفاه قدروا يديروا لانابوليزم تاع هاد لي زونتيبيوتيك، ولاو يخربوا في لي جون تاعهم، ولاو يخربوا لهم في الانابوليزم تاعهم باش يفرزوا كميات كبيره من هاد لي زونتيبيوتيك. ومن بعد لي سيانتيفيك هادوك واش يديروا؟ يستخرجوا من هاد لي زاكتينوميسات لي زونتيبيوتيك اللي خدمتهم ويروحوا يبيعوهم. دونك سي ان انتيري اندستريال. ان توكا انا جيساي دو سامبليفي لي شوز، راني نرجع لكم العفايس جايحين باش ما تكرهوش. باينه بلي ماشي لي سيانتيفيك هما اللي راح يجبدوا هاد لي زونتيبيوتيك ومنها، باينه بلي حيصراو بزاف دي زيتاب اي تو، مي انا راني نفهمكم غير واش تسحقوا. وهذا ما كان جو ما تسيوش تتعمقوا اكثر من هكا باسكو تلقاو روحكم ضايعين. حاجه واحده اخرى سيكو راح تلقاوني نهضر غير على لا ديغراداسيون، باسكو هاد العام نقراو غير على لو كاتابوليزم، ما راحش نقراو على لانابوليزم اللي هو البناء. يعني راح نقراو غير على الهدم. اوكي. الوغ قالك البكتيريا
كي تحب تحول عفسه كومبلكس لعفسه سامبل لازم اول حاجه تاكل هذيك العفسه قبل باش تقدر ديغراديها. اوكي بصح كيف هذيك العفسه راح تجوز من لو ميليو اكستيريور vers لو سيتوبلازم تاع لا بكتيري اللي هو لو ليو تاع لا ديغراداسيون. هذاك لو نوتريمون لازم يجوز par la paroi bactérienne. اي بكتيريا قادره تكون عندها اون باروا ولا قادره ما تكونش عندها اون باروا على حساب البكتيريا. وثاني النوتريمون هذاك لازم يجوز اوفيسيالمون par la membrane. ما كانش بكتيريا ما عندهاش اون membrane. دونك فوالا بصح هاد النوتريمون هاوليك عندك بات دو بيتري ياك ولا ميليو دو كولتور فيه اون بكتيري وهادوما لي بالغوج راهم دي نوتريمون. هاد لو نوتريمون قلت لك لازم يجوزوا par soit la paroi اذا كانت عندها ولا ممبران بلازميك. كيف راح يجوزوا لداخل par un mécanisme نعيطولو لو ترونسبور ممبرانير. قريناه في ال1 في لو موديول سيتولوجي. هاد العفسه تسمح لي باش ننقل دي موليكول كاينين في لو ميليو اكسترا سيلولير vers le milieu intracellulaire اللي هو لو سيتوبلازم. اول حاجه لازم نقراو لا ممبران من واش تتكون. مادام راهو جاي فيها هذاك لو ترانسبور ممبرانير لازم نقراو عليها واش فيها لداخل. الوغ فيها اون دوبل بيكوش ليبيديك فيها هادوك دي ليبيد هذاك القطب الكاره للماء والقطب المحب للماء فوالا. وثاني واش فيها دي بروتيين. دي بروتيين هادوما سوا يكونوا اونكري معناتها يكونوا داخل سوا يكونوا بيريفيريك هكا من الفوق ولا من هنايا. ليسونسيال سوا هكا سوا هكا. اي دي فوا اون تروف ان غلوسيد معناتها سكر لاصق في بروتيين نعيطولها ان غليكوبروتيين. ودي فوا نلقاو ليبيد لاصق مع غلوسيد يعطينا ان غليكوليبيد. هذه واش نسحقوا. وكي تقول لك الشيخه بوركوا لا ممبران تسمح لي بالمبادلات باسكو الي موزايك فلويد. هذه سي اون كيسيون بياج. قالت لك البروف واش يخرج من لو سيتوبلازم للميليو دو كولتور. حنايا دوكا واش حنقراو واش يدخل من لو ميليو دو كولتور لداخل السيتوبلازم. ماشي خايت سقساتك قالت لك واش يخرج من لو سيتوبلازم للميليو دو كولتور. باينه les produits de catabolisme ou bien les produits de dégradation, les déchets. Voilà. Donc كيما قلت لكم قبل لو ترانسبور ممبرانير عنده دور بزاف كبير باسكو كاين دي موليكول ما يقدروش يدخلوا حتى يكون عندنا هاد الميكانيزم تاع لو ترانسبور ممبرانير. وكاين اللي يدخلوا نورمال كيما هادوما اللي راهم هنايا هادوما وهادوما يدخلوا نورمال ما يسحقوش هادوك لي موليكول دو ترانسبور. باغ كونطخ الH2O هادوما لو غلوكوز لو ساكاروز لي اسيد اميني لي بروتيين لي زيون شارجي معناتها لي زيون شارجي كيما باغ اكزومبل انا بلس جي با هادوما الشوارد فوالا شوارد بالعربيه. كي تقول لكم البروف علاش ما يحبوش يدخلوا هادوك grâce à les caractères hydrophobes de la bicouche lipidique interne. كما قلت لكم لا بيكوش ليبيديك باردون فيها قطب محب للماء يكون على برا هذا المدور قطب محب للماء وقطب كاره للماء يجي على الداخل. دونك غراس على هذايا لا بارتي هيدروفوب اللي ما تحبش الماء كاين دي موليكول ما يقدروش يدخلوا باسكو فيهم الماء داخل. هاد لي سيستم دو ترانسبور راح ينقلوا لنا لي موليكول من لو ميليو دو كولتور vers le cytoplasme soit par un transport passif soit par un transport actif. دوك نفهمكم هدايا ابري نروحوا عند هذا.